لاعب بلاعب بين الترجي الرياضي التونسي والنادي الافريقي. شوف الاولاد، راني باش نجاوب بكل حياديه. في حراسة المرمى عندنا امان الله مميش ومهيب الشامخ. بالنسبة لي انا حاليا مهيب الشامخ. شوف شباب، راني كي باش نختار باش نحط الجوارات اللي باش يلعبوا في الدربي. ظهير يمين عندنا كايتا، احتمالية كبيرة باش يلعب، وغيث الزعلوني، حاليا بتباع غيث الزعلوني. ظهير يسار عندنا بن حميده، اسامة سيلي، حاليا اسامة سيلي. في l'axe عندنا ياسين مرياح وحمزة بن عبد، حاليا حمزة بن عبد. وكيف ما تعرفوا، النادي الافريقي حاليا عنده اقوى خط دفاع في البطوله، وهكا الارقام شاهد. l'axial الثاني عندنا توغاي، توفيق شريفي. بالرغم ان توفيق شريفي قاعد يقدم في اداء محترم مع النادي الافريقي وقاعد يعوض في علي يوسف احسن تعويض، لكن باش نمشي مع توغاي. باهي، تو نتعدلوا الوسط. pivot عندنا اوكبيلو، معتز الزمزمي، باش نمشي مع اوكبيلو. CM عندنا حمزة رفيعه، سايدو خان، نمشي مع سايدو خان. في صناعة اللعب عندنا شهاب الجبالي ولا ايمن الحرسي، نمشي مع شهاب الجبالي. جناح يمين عندنا بوعاليا، بلال ايت مالك، نمشي مع بوعالي. جناح يسار عندنا ديارا، حمزة الخضراوي، حاليا نمشي مع حمزة الخضراوي. وراس الحربة عندنا دانو، فراس شواد، اكيد فراس شواد اقوى neuf في البلاد. وكهو شباب، ما تنساوش تكتبوا لي اختياراتكم انتم في التعليقات. كان ماكش عامل لي follow، تنساش تعمل لي ال follow، والسلام عليكم.